تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. منبت الأحرار، مشرق الأنوار، منتدى السؤدد وحماه، دمت منتدى وحماه، عشت في الأوطان للعلا عنوان، ملء كل جنان ذكرى كل لسان، بالروح بالجسد هب فتاة لب نداء، في فمي وبدم هواك ترى نور ونار، إخوتي هيا للعلا سعيا، نرشد الدنيا أن هنا نحيا بشعار الله الوطن الملك. السلام عليكم ورحمة الله، معكم عبد العالي الرحموني، رئيس نادي جيل السلام للرياضة. اليوم كما كتشوفوا معنا كاين تنظيم دوري عيد الاستقلال المجيد اللي شاركت فيه 8 ديال المدارس الرياضية، منها أزول الثقافة الحاجب، كاين اتحاد بوفكران، اتحاد بلدية بوفكران، كاين أشبال مكناس، كاين سبورتينغ ويسلان، معنا جيل الذهبي، امل ويسلان، نادي جيل السلام وفتح ويسلان. كما كتشوفوا الاجواء اجواء رائعه، اخوان اللي شاركوا معنا كلهم تبارك الله عليهم، يعني التأطير جيد، الدوري غادي في المستوى. الان حنا في اللحظة ديال الاستراحة باش ندوزو النصف النهائي والنهائي، وكنشكروا من هذا المنبر جميع الاخوان والاصدقاء اللي عاونونا في هذا تنظيم هذا الدوري، وما نساوش نشكروا المجلس البلدي اللي كيساعدنا بهاد الملاعب، حيت كنت كتعرف بان ما عندنا لا ملاعب لا والو. تنشكروه بزاف على تقديم هاد الملاعب باش نبداو فيهم الدوري، وشكرا لجميع الحضور، وشكرا للصحيفه ديال النهضة الدولية، ومرحبا بالجميع. نشاركوا في هاد الدوري ديال عيد الاستقلال. زوين زوين. ماشي زوين. زوين، تأهلنا حنايا للدور النصف النهائي. المشاركة الدولية. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.